صلاة الوتر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم
نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. اللهم أنت رب العالمين، اللهم أنت رب المستضعفين، اللهم أنت الرحمن، اللهم أنت الرحيم، اللهم أنت العزيز، اللهم أنت القوي العزيز، اللهم أنت السميع العليم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين، وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين، اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا رب العالمين، يا رب المستضعفين. ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء
سوء أعمالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب والدينا من النار ورقاب والدينا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اغفر لنا قبل الموت. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحم لنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة ولا تحاسبنا يوم القيامة. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب. اللهم ارزقنا شفاعة يوم القيامة. اللهم ارزقنا شفاعة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الإسلام في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كشمير وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم احفظ وطننا الباكستان. اللهم احفظ وطننا الباكستان. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم بلغنا رمضان. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل عبادتنا. اللهم تقبل دعاءنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين. اللهم تقبل دعاءنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. आज के क़ियामुल लैल की वीडियो देखने के लिए हमारा यूट्यूब पे चैनल है साद ज़फ़र के नाम से। साद ज़फ़र के नाम से यूट्यूब चैनल है, उस पर आज की क़ियामुल लैल की वीडियो इंशाल्लाह अपलोड कर दी जाएगी।